نسور الجولان. الله أكبر، الله أكبر. عملية نوعية لأبطال نسور الجولان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. دبابة وينه؟ ما يضرب قذيفة RPG. الله أكبر. الله أكبر، عملية نوعية لأبطال نسور الجولان 3/9/2012. الله أكبر. ابو الاحمر، مين ابو الاحمر؟ ركوب يا سيدي. اسماعيل التربي طلع على قوسك. في واحد راح، في واحد راح على البيت. لك شوفوا مين اللي عم يرمي اذا بتقدر. قناص، قناص، خلي عينك على البيت. شوف مين اللي عم يرمي، مين اللي عم يقاوم. باذن الله سيطرنا حوالين الغرف، قتلناهم وفي منهم فتوا البواريد وهربوا، بس مسيطرين باذن الله. انتم بس خلوه، لا تخلوا مؤازره توصل لعنا. معك ذخيره للقناصه؟ اعطيته اعطيته اعطيته. مؤازره لا توصل لعنا. ايه فرطنا له. وين ابو عوي؟ الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، تكبير، الله اكبر، تكبير، الله اكبر. وينه؟ مين في؟ مين في؟ شباب عندي، شباب عندي، شباب لا تضرب، لا تضرب. انا قاصر في الغرفه. لا ترمي يا اخي، بزت قنبله. طلع وين؟ وين الرصاص؟ انا واحد. شوف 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 ابو الاحمر. لا ابو الفرس، طوبك يا ميت. الشرط طلع. لحقوه لحقوه. بس بس. خلص جوابوه. في ضرب بعيد علينا. عادي عادي عادي. مين هذا اللي علينا؟ انا بس اشوف مين المؤازره دخلوه. في واحد هناك جاي ابو الاسود هذا. جاي لهون؟ اكثر من واحد. الابيض هذا بعيد بس. ساهر. هذا لنا، هذا لنا ابو الاسود. قناص. لا عندنا عندنا عم يضرب هذا مسعود ذاك هو. بس يا شباب لا حد يرمي. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر دائما وابدا. هذا ضرب القناة. مو علينا، مو علينا، مو علينا، مو علينا. ليك هاي. والله انا شفته. رش بارودي؟ مو الرش. ايه قريبي هون. هاي ماشيين الشباب كلهم يا اخي. هربوا هربوا هربوا، اللي هرب الله ياخذ. اللي هرب هرب يا اخي. لا حدا يرمي، ها؟ لا تعصب. اجي لعندنا، اجي لعندنا. لا حدا يرمي. مين في بارودي ورانا؟ اسماعيل ورانا. ما بترمي هذا غير ثلاثة هناك، شعر ثلاثة هناك. هناك اللي بيهربوا. لا لا ما في يعرف لحدا. خلص بيهرب بيهرب. كلها بالشرطات هربت. احنا بدنا نتاكد يا اخي وين القذيفه؟ هاي القذيفه وين ضربوها؟ هاي من عندنا الشباب يعرفون. اي والله لك لك. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، تكبير. قناص قناص على طريق السفن. منصور منصور قول له يتعامل معي مع المؤازرة دايجس. جماعتنا راح على الغرفة الثانية. بداية المؤازرة على طريق حضر. المؤازرة على طريق الزفت تتعامل معي معها. لا مع السيارة عند البيت. ها مجد سيارة هنا، شفت طريق الزفت؟ طريق الزفت هذاك عند البيت، سيارة لونها خضراء زرقاء. وين؟ عند سيارة يمكن مدنية هاي. لا يا اخي شو بدك انت؟ في وين السيارة؟ شايف البيت هذاك؟ هو عم يقول الشرطة. انا من الشمال. ايه هو يضيق شيء، طول بالك لا تضرب. شوف عليك طلقة ترجع. وينك؟ يضيق شيء، يضيق شيء. طالع لفوق، طلعت طلعت دورت مدنية، دورت شايفها؟ مشاتي. شوف يلا يلا سلم. دورت. شوف ابو بلال سير اللي صار من هذا. ما ضربوه؟ هذا مسلم بيحكي معي يكون على الناظور، سيارة سين جايين على قبر مجدي، سيارة سين. خبر مجدي، خبره خبره بسرعة. معيش رصيد أنا. مين معه؟ مين هيك معه؟ مين من شبابنا معه؟ شو رصيد؟ هدي في رصيد يا زلمة، شو؟ وين جماعتنا ها؟ مين الرقم؟ لا هاي ضربة علينا. لا لا هذول عندنا، هذول ورا ورا بعيد بعيد. والله ضرب خليني. وين نطلع؟ ناظور. الله أكبر، غنائم لواء نسور الجولان بعد عملية ضرب الفصيل. الله أكبر، التابع للمجلس العسكري للقنيطرة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. غنائم لواء نسور الجولان بعد عملية ضرب الفصيل. الله أكبر، الله أكبر. يلا شباب. الله أكبر. يلا شباب. نظارة الشاشة. يلا يا شباب. الله أكبر. خلص يلا. غنائم أبطال نسور الجولان بعد عملية اقتحام الفصيل. الله أكبر. هاي بارودة.